السلام عليكم. اليوم حبيت اسوي لكم طبخة سهلة وكلش طيبة، دائما انا اطبخها واسويها، اللي هي مرقة اللوبة. طبعا انا سلقتها، هاي شوفوها، سلقتها اللوبة الحمراء، وحضرت وياها بصل وثوم وكاري وملح ولحم مثروم شوية والمعجون. هسه انا حطيت الجدرية على النار، هسه نبلش نضيف البصل واللحم. طبعا عندنا الزيت، نضيف المواد، نضيف اللحم، نظل نحمس اللحم والبصل والثوم والكاري، نظل نحمس هنا لما يصير لونها جوزي اللحمة هي والبصل. طبعا شوفوها هذا الشكل. هسه نضيف المعجون، معجون الطماطم، نحمسه شوية. هسه نضيف اللوبة هذا الشكل. لوبة احنا سالقينها ومستوية، هسه لازم نضيف لها شوية مي، نخليها بعد تستوي براحتها. وإن شاء الله تشوفونها، أنا طبخت وياها تمن، وإن شاء الله تشوفونها شلون نصبها. طبعا وهاي مرقتنا خلصت، مرقة اللوبة باللحم المثروم، وسويت وياها التمن وهاي الزلاطة، وسووها وجربوها وعلقوا له ألف عافية.